اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله. يا أبا القاسم يا رسول الله، يا إمام الرحمة، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها الله. اشفع لنا عند الله يا وجيه، عند الله اشفع لنا. يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين، يا علي بن أبي طالب، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله. اشفع لنا. سری پر بڑی یا وجیها اشفع لنا. يا فاطمة الزهراء، يا بنت محمد، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة يا وجيهة عند الله. اشفعي لنا عند الله. يا أبا محمد، يا حسن بن علي، أيها المجتبى يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله. اشفع لنا. يا أبا عبد الله، يا حسين بن علي، أيها الشهيد يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا،
إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا يا وجيها يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا عزیزان حدیثس من آمد یت مجلس مز لکٹ لکٹ بچ آسن یل تم پنن اتھ تھوٚد تُلان دعا کران دعا قبول گژھان اسلیے چھُس بہٕ پننٮ۪ن یِمن لکٹٮ۪ن باین لکٹٮ۪ن بیٚنٮ۪ن گُزٲرِش کران انشاءاللہ پنٕنۍ اتھ تُلو تھوٚد انشاءاللہ دعا گژھِ قبول سٲری پرو اِکوٹے یا وجیہن عند اللہ اشفع لنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا سريا وجيها عند اشفع لنا يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيه عند الله اشفع لنا يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيه عند الله اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي بن موسى
أيها الرضا يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيه عند الله اشفع لنا. يا أبا جعفر يا محمد بن علي، أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيه الله اشفع لنا. يا أبا الحسن يا علي بن محمد، أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند اشفع لنا. يا أبا محمد يا حسن بن علي، أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك، وقدمناك بين يدي حاج يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله، يا وجيها عند الله اشفع لنا. يا وصي الحسن والخلفاء الحجة، أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها الله اشفع لنا. سيري پر ایک وڑے یا وجیہت
اشفى لنا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحف وقائدا ودليلا وعينا حتى تسكن أرضك توا وتمتعه فيها برحمتك يا بر محمد وآل محمد صلوات. على دينك. اللهم ارزقنا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين. اللهم ارزقنا معرفة الحسين. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام. اللهم ارزقنا زيارة چارد معصومين. خداوندا بحق دعای توسل بحق قرآن کریم پروردگارا سن تمام نیک حاجات کر روا. پروردگارا سن زندگی تو یہاں زندگی بنا نورنی. پروردگارا یہ دعا کی برکت خداوندا سن تمام مشکلات کر آسان. تمام بیمارن بخش شفا. پروردگارا خداوندا یمن اولاد تمن کر اولاد صالحاتا. یمن اولاد دادا کرمت خداوندا تمن پنن اولادن صحیح تربیت کرنو توفیق کرک عطا. پروردگارا رهبر معظم سید علی خامنه‌ای و باقی مرجع کرام تو صحیح و سلامت. پروردگارا بحق دعای توسل خداوندا ایران است، عراق است، لبنان است، فلسطین است، یمن است کرن فتح نصرت کامیابی عطا. پروردگارا دشمنان اسلام امریکا اسرائیل کرن نیست نابود. خداوندا سون امام کرن سانی عد ظهور. تمسی دیدار سید کر سانی گناهگار چشم پر نور. برای سلامت رهبر معظم بلندتر صلوات.